مرحبا بكم البنات، كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا في العنوان غنشارك معكم فيديو ديال get ready with me، مكياجي اليومي اللي كنمشي به للخدمة. مكياج simple، ما فيه لا anti-cernes لا حتى شي حاجة، شي حاجة اللي basique. وكذلك مهم هو انه البشرة مترطبه والبشره زوينة. اول حاجة كنديرها هي vitamine C من بعد ما غسلت وجهي. هاد vitamine C هذا ديال ريفوكس زوين، عجبني صراحة، كيعطي واحد l'éclat، ولكن ماشي بزاف. هي الصراحة بالنسبة par rapport prix و qualité مزيانه. هاد vitamine C تقريبا غنكون خديته بشي 80 درهم، خديته من جوميا. البنات اللي باغيين ياخذوه ما عرفوش فين كاين، كيكون حتى في جوميا اولا في ال site ديالهم. هنايا ما نساوش العنق ديالنا، ديما ضروري حتى العنق ديالي حتى هو كندير ليه vitamine C. و كما تتشوفوا هذه اول étape. بالنسبة لثاني étape كندير هاد المرطب هذا، حتى هو فيه vitamine C 2% ديال ريفوكس نيت. اللي نقدر نقول لكم على هذا المرطب انه زوين بزاف للبشره المختلطة. بالنسبة للبشره ديالي فيها la zone T، فيها الدهون، والبلايص اللي هنايا الحناك ديالي والبلايص الاخرين ما فيهمش الدهون، يعني ناشفين، ما ناشفينش بزاف صراحة، ولكن ماشي دهني وجهي كامل. داكشي علاش هاد الكريم هذا او هاد ال hydratant هذا صراحة زوين بزاف، ما كنحسش بوجهي لا مزيت لا البلاصة اللي normalement ناشفة واحد شوية ما كنحسش بها ناشفة نهائيا. كيعطيني الترطيب، و la zone T كتبقى عادية ما كيكونوش فيها دهون نهائيا. داكشي علاش زوين بزاف هاد المرطب هذا بالنسبة اللي عنده البشرة مختلطة، كنظن حتى اللي عنده البشرة دهنية. ثالث étape كنديرها هي l'écran. ضروري البنات ما تخرجوش بلا l'écran، حاجة مهمة بزاف. انا عندي هادي ديال هاد l'écran ديال فوتو وايت اللي هي ما مقاطعينهاش، داكشي علاش وليت كناخدها. والصراحة انا كنت كنستعمل لا روش بوزي، زوينة بزاف هذيك l'écran الصراحة، ولكن مقاطعينها، داكشي علاش ما غاديش نشريها مازال. البنات اللي كتعرفوا شي écran زوينة، عطيوني سميتها، حطوا لي سميتها في les commentaires حيت محتاجاها بصح، اللي تكون قريبه لا روش بوزي. هذه زوينة، غير هي الصراحة انها ما كتحميش كيف ما خاصها تحمي، واخا كديروها ما كتحميش مزيان، تتبقى واحد شوية كتشد فيكم الشمس، ولكن اللوين ديالها زوين بزاف. كما شفتوا هذه راه teintée claire، كاينه teintée claire وكاينه l'invisible، هاد جوج اللي كاينين في فوتو وايت. زوينة، الثمن ديالها 150 درهم، كتعطي واحد اللوين زوين في الوجه، ولكن كما قلت لكم خاصكم كل ساعتين تعاودوها وما تعرضوش الشمس اللي قاصحة باش تقدر تعطي l'effet ديالها وانها تحميكم. اما الا كنتو غادي تعرضوا لشي شمس، بالنسبة كنقول بانه بالنسبة للشمس ديال الصيف، صعيب انها تحميكم كيف ما بغيتو. وهنايا غادي ناخذ قلم ديال الحجبان عادي، هذا خديته من عند الناس ديال 5 دراهم، فيه هذا، فيه ايلاينر، المهم هو pack فيه 3 ديال les articles، زوين بزاف، كيعطي واحد اللوين. وكما شفتوا هنايا انا راه حجباني ما كنحيدهمش، كيف ما هما كيف ما خلقهم الله، غير كندير لهم واحد شوية ديال، اصلا هما راه قلالين ما عندي ما نحيد فيهم، وكندير غير هاد ها نتوما شوفوا البنات كيفاش كيجيو، كيعطيو صراحة كيقادوا العينين، كيبانوا la forme ديال العينين، وكذلك كيبينوا الوجه زوين ومرتب. ثاني المهم الحاجة الاخرى اللي غادا ندير اللي هي ال Benetint او هاد la teinte هذا ديال ايسونس، زوين بزاف. شوفوا البنات كيعطي واحد l'effet. naturel، يعني بحال اللون ديالكم هذاك، يعني بحال هكاك الحموريه والسر من عند الله، زوين بزاف. ولا بغيتو تزيدوا راه كتزيدوا، كديروا الكمية اللي بغيتو. انا هنايا غنزيد واحد شوية وكنديرو غير بيديا، بغيتو ديروه بال beauty blender ديروه بيديكم احسن، واخا كيطبع واحد شوية في يديكم، ولكن كيبان ليا بان اليدين ما كياخذوش ال produit بزاف، حيت هو الا درتو غير شوية ودرتو ال beauty blender ما غاديش يبان، يعني غير خصكم تبقاو تزيدوا. اما بيديكم غير واحد شوية راه كيبان كيف ما تشوفوا هنايا. وبالنسبة les lèvres غادي ندير هذا ال contour des lèvres هذا، خديته من عند الناس ديال 5 دراهم. وبالنسبة la teinte ديال Essence راه تيدير تقريبا 39 درهم حتى 40 درهم، يعني راه ما غاليش هاد المكياج كامل صراحة، راه ما غاليش. وكله هادشي المنتجات اللي فيه يعني كلهم راهم ما مقاطعينش، يعني تقدروا تاخذوهم، وكما قلت لكم راه le prix ديالهم راه ناقص. يعني هذا هو علاش درت هذا الفيديو، باش نشارك معكم منتجات اللي رخاصين وكذلك تقدروا الناس اللي حايرين اشنو غادي ياخذوا بالنسبة لل crème hydratante او لا ال vitamine C، خذوهم بعينكم مغمضين، زوينين بزاف. كيف ما قلت لكم بالنسبة للثمن ديالهم زوينين، اما الا غادي تاخذوا شي حاجة اللي bonne qualité والثمن طالع راه غادي تكون la qualité شوية زايده. وهنايا كما شفتوا درت هاد la teinte هذا حتى فمي، حتى هو كيعطي واحد اللوين rose. بغيتو تزيدوا قد ما، ها نتوما تشوفوا كيف قد ما كتزيدوا قد ما اللون كيزيد ينصح ويبان، هكا كيبان لي انا مزيان وحسن كاع. اخر حاجة كنديرها هي ماسكارا. بعض المرات كندير الايلاينر، بعض المرات الا ما راشقاش ليا، ولكن الاكثرية الصراحة في الخدمة ما كنديرش الايلاينر، كندير غير mascara simple عادي بحال هكا. هذه ديال Essence اللي هي تقريبا ولات دابا دايرة شي 45 درهم باش خديتها اخر مره. كتعطي واحد l'effet زوين. كما شفتوا هنايا في الشفار، انا الصراحة الشفار ديالي واخا عندي شوية ولكن ما كيبانوش نهائيا حيت صفرين، يعني الا ما دايراش الماسكارا بحال ما دايرة والو. داكشي علاش ضروري كندير الماسكارا. وكما شفتوا هكا كنديرها حتى من التحت، يعني من التحت باش بحال كيفتحوا العينين، وهي اصلا راها زوينة هاد الماسكارا هادي، كتعطي واحد l'effet زوين naturel ودغيا كتغسل. هذه هي اللي مهمه، يعني ماشي waterproof. صافي هذا هو الميك اب ديالي. قولوا لي البنات كيفاش جاكم عادي. شوفوا هاد l'éclat هادي اللي في الوجه، يعني بلا ما ندير highlighter بلا حتى شي حاجه. وكما قلت لكم ما كنديرش l'anti-cernes حيت اصلا انا ما عنديش les cernes، داكشي علاش l'écran كندير منها شوية تحت من عيني. وهذا هو الفيديو get ready with me بمنتجات اللي رخاصين وما مقاطعينش. هذا هو الفيديو، كنتمنى يعجبكم. كنتمنى الناس اللي ما مشتركينش عندي يدخلوا يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس باش اي جديد لحتو يوصلكم نتوما الاولين. وعواشركم مبروكه، عيد مبارك، دخل عليكم الصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله. تلاقاو في فيديو اخر باذن الله.